السلام عليكم. مرحبا بكم يا جماعة في قناة حسين إلكتريسيا سكيلد. اليوم نهضروا على لامبة تشيك ولا لامبة الماكينة باللغة العربية. هذه هي لامبة تشيك ولامبة الماكينة باللغة العربية. هذه لامبة شائعة بزاف في السيارات ويعني أنا شفت باللي السائقين مازال ما يعرفوش. كاين اللي مازال ما يعرفش واش معناتها لامبة تشيك ولا لامبة الماكينة ولا واش هو الحل يعني لهاد اللامبة. انا شفت بزاف ناس يعني سائقين يهضروا، وحتى اخي سائق ميكانيك شفتهم يقولوا باللي هذه لامبة يعني لامبة اونتي بوليسيون. انا نقول لك خويا هذه ماهيش لامبة بوليسيون، هذه لامبة باش نبسطوها هذه لامبة تشتاك هي رسالة من الاي سي يو يعني الكمبيوتر تاع السيارة للسائق. تحذروا باللي هناك عطل في المحرك، عطل ما موش محدد لحد الان، ما راهوش محدد العطل. انا كاخصائي في كهرباء السيارات وعندي سكانير وما يعني لا باس، يعني عندي اكسبيريونس. اللامبه هذه لحد الان ما نقدرش نحكم عليها لما نشوفها شاعله في الطابلو، ما نقدرش نعرف نتامن. مستحيل من المستحيلات. اللامبه هذه كي تشعل لازمك يا خويا تروح دير تشخيص عند جماعه لا ديغنوستيك اللي عندهم سكانير، يقولوا لك واش عندك عطل، هذا هو الحل. يعني لاني شفت انا بلي ناس يعني يستهزاو باللامبه هذه ويعني ويقولوا هذه من الفلتر، هذه من كذا. صح، حتى الفلتر يشعل اللامبه هذه بصح. بالك مجرد حظ، يعني انت شفتها شاعله رحت سيفليت فلتر تاع الهواء تاع الاير يعني وطفات. المره الجايه مستحيل باش تكون من فلتر، يعني حساسات كبيره تتحكم في هذه اللامبه. وهذا ميساج من الكمبيوتر، عفوا من الكمبيوتر من الكمبيوتر للسائق، تقول له روح قوم بتشخيص عندك عطل ما. والاعطال نوري لك انايا الحساسات اللي يعني تاثر على المحرك وتشعل اللمبه هذه تاع تشاك. هاي لمبه تشاك عندها شحال من يعني طريقه. هنايا لمبه تشاك، هذه لمبه تشاك راهي شاعله، هاي وراهي شاعله. هنايا تاني لمبه تشاك شاعله مع لمبه تاع الزيت. يعني الحد يعني باش تعرف وعلاش راهي شاعله اللامبه لازمك تقوم بعمليه تشخيص. اول حاجه كاين واحد الحساسات بزاف اللي يقوموا ب يعني يعني يخلوا اللامبه هذه تشعل. هذا الحساس اللي هو حساس الماب، هذا حساس الماب نلقاوه في لادميسيون، يعني راك في لادميسيون وهو يحسب كثافه الهواء ولا الضغط الهواء يعني الداخل. يعني يقوم باستخدام البيانات بعد ما يحسب كثافة الهواء والضغط الهواء الداخل، ويحدد معدل تدفق يعني معدل تدفق الهواء، ويحدد قياس الوقود الامثل للاحتراق. يعني هو راه غادي كي يحسب يعني الضغط الهواء الداخل، يعني يبعث هذه المعلومات للكمبيوتر للميموار. الميموار بطبيعة الحال كيف يعرف الهواء ضغط الهواء الداخل راح يبعث يعني اوامر للحقانات، يعني لباك انجكتور باش يضخوا يعني شحال كاين ضغط، شحال ندفع لك بنزين في غرف الاحتراق. يعني هذا موش عنده دور، يعني عنده رول يعني جيد. وبعض السيارات لما يعطل يأثر بطريقة مباشرة، يعني السيارة ما تمشيش معك خلاص. وبعض السيارات يعني يأثر نسبيا، يعني السيارة تولي تستهلك بنزين يعني بزاف، ولكن السائق يقول لك لا نورمال، يعني راهي السيارة تمشي وانا قلعت لافيش تاعو والسيارة تمشي. لا، السيارة راهي تستهلك بنزين، غادي تخسر دراهم يعني. المهم نروحوا للحساس واحد اخر ما نطولش عليكم. هذا حساس تلقاوه في كاتاليزور، ما طلعش معنا.
شوفوا صورة خضراء، هذا أخرى، هذا هو، هذا حساس تلقاوه في الكاتاليزور، هذا حساس الأكسجين. هذا يحسب لما يصير احتراق في وسط الغرفة، يعني في وسط لي سيلندر، يخرج الدخان عن طريق الكوليكتور، يخرج. وفي الكوليكتور نلقاو هذا الحساس، هذا السنسور، هذا الحساس، هذا نلقاوه في الكوليكتور. هذا يحسب، يحلل الخليط هذاك الدخان، يحلله باش يعرف قداه هو وقداه يسونس. يعني على سبيل المثال، يعني لما ما يصراش احتراق، في احد الغرف، راه غادي يخرج البنزين، يخرج كما نقولوا هنا حي، يعني مش محترق. هذا الحساس راح يفيق له باللي ما احترقش، وبطبيعة الحال يبعث ميساج للكمبيوتر باش يعطيه باللي كاين عطل ولا. لانه علاه يا جماعه الاحتراق في وسط مش كما الوضع تاع بكري، الاحتراق كان عشوائي، نورمالمون عشوائي، والدخان السيارات كانت فيها دخان كبير يعني. لكن حاليا هذا الحساس هذا يقوم بمعرفه انه اذا كان الاحتراق راه مليح ولا ما راهوش مليح في وسط الغرف الاحتراق. لانه اذا كان الهواء اكثر من البنزين، ولا البنزين اكثر من الهواء، هذا الحساس هو اللي يبعث ميساج ولا رساله للكمبيوتر، يصحح، يعني يصحح معدل الاحتراق ويصحح نظام الاحتراق. يبعث ميساج يقول له هناك عطل، يعني ربما يعني في مدخة البنزين ماشي يدفع ليسونس مليح، ماشي يدفع البنزين مليح، ولا يعني عطل ماء في وسط لي سيلندر. صح، باش ما نطولوش يا جماعه. حساس هنا احنا حساس الحراره ما جاش معنا هذا حساس الحراره. هذا حساس الحراره، يعني يحسب لنا حراره نتاع الكيد، يعني السائل التبريد في السياره. لما يتعطل راح بالتالي راح تسخن معنا السياره، وراح يعطينا هنا اشاره باللي السياره سخونه، يعني يعطينا السياره بلا سخونه هنا، يعني يعطينا السياره بلا سخونه، يفوت مستوى، يفوت الاحمر هنا، يعطينا باللي السياره راهي سخونه. وبالتالي يعني الميموار راح يشغل لك لمبه تشيك هذيك، وبالتالي يعني حتى لايرو ممكن ما تشتغلش معنا اذا كان عطلان، وبالتالي تسخن السياره. صح، نشوفوا يعني حساس واحد اخر باش ما نطولوش عليكم. يعني حساس هذا حساس بالانجليزيه يقول له الكرانك شافت، باللغه العربيه عمود المرفق، بالفرنسيه كابتور فولا موتور. هذا حساس يحسب يعني وضعيه العمود المرفق، ويحسب لك دوران المحرك، سرعه المحرك، ويحدد لك ويقيس لك توقيت شراره الشمعة في وسط، يعني في وسط غرفة الاحتراق، يعني ويعطيك توقيت الشرارة، هذا مهم جدا هذا الكابتور هذا. ولما يتعطل خلاص السيارة ما تشتغلش معك. ويعني نعطيك يعني اسباب يعني هذا الكابتور، يعني كيفاه تعرف بلي صح كابتور بدون يعني هذا. اذا كنت في مكان يعني ما كانش فيه تشخيص ولا ما كانش فيه ديagnostic، هذا الاعراض نتاعو انه السياره تتوقف فجاه، توقف السياره. من الممكن يكون كابتور، ولا السياره المحرك يدور وتوقفوا ومن بعد تبغي تشغله ما يشتغلش معك. يعني نعطيك 70% من الكابتور هذا يعني هو سبب المشكل. يعني فيه الكابتور مثل هذا، يعني حتى هو يعني كم شفت، يعني
صح. نروحوا للكام شافت. هاو الكام شافت هذا كابتور تاع ابراكام، نوعيه من نوعيات الكابتور ابراكام. حتى هو في بعض السيارات تنزعوا السياره ما يصير لها والو مثل الشيفرولي. لا يا اخي، السياره راهي غاديه تستهلك بنزين بزاف لانك نزعت لافيش تاع هذا الكابتور. والكابتور هذا يحسب يعني وضعيه الصمامات في وسط السياره، يعني سوباب. ويعني في بعض السيارات ممنوع عليك تنزعو، يعني في السيارات البيجو ولا السيات ولا الفولكس فاجن، يعني لما تنزعو يشتغل نفس الكابتور. هذا الكابتور تاع الفولوموتور في بعض السيارات، يعني حذاري. يعني الانسان هذا هو يعني كابتور. هنا ما خرجش معنا، هذا هو الكابتور تاع الابراكام. هنا حساس الماف. هذا حساس الماف يحسب كتلة الهواء الداخل للسيارة، ويحسب حرارة الهواء الداخل للسيارة، ويبعث ميساج للكمبيوتر، والكمبيوتر بطبيعة الحال يعالج هذه المعلومات ويبعثها عن طريق أوامر للباك انجكتور، يعني الحقانات. يعني قداه كاين كتلة هواء، قداه نبعث لك بنزين. يعني كل الكابتورات يعني عندها دور رائع، وهذا من أجل الانبعاثات الغازية ومن أجل ما يصيرش تلوث في البيئة. كيف هذا كابتور سنسور. يعني الكابتور والسنسور هو نفس الشيء. أنا نهضر إنجليزية. الكابتور تنقول سنسور معناها كابتور ومعناها حساس، يعني باش ما نخلطوش. يعني السنسور هذا هو يعني الماف. هنايا ماب. هنايا هذا هو الماب اللي هضرنا عليه، هذا تلقاه في السيارات الشيفرولي. يعني زيد هنايا كابتور، يعني كابتور هذا الكابتور ايدل، يعني نقولوا احنا ستارتير. هذا الدور تاعو انه يخلي السيارة الخمول تدور ارونتي، يعني لما يكون عطلان السيارة ما تدورش ارونتي، ما تكونش تدور في وضع الخمول. يعني لما تشغل السيارة تنطفئ معك الا عفست على دعاز البنزين وقاعد تحكمها. بمجرد تنزع رجلك على دعاز البنزين، يعني البيدال كسيراتور، تطفى معك، لانه هذا موش يشتغل. هذا الشغل نتاعو هو انه هنا راك تشوفوا في الصورة هنا انه يفتح الهواء في وضع الخمول. السيارة تدور ارونتي، هذا هو اللي يدخل الهواء يدخل للمحرك. ما كانش هواء ما يجي حتى من مكان، ما عنده دخل حتى من مكان، الا اذا هذا الستارتير قام بالفتح. واذا كان عطلان راح تنطفئ معك السيارة. يعني صح. هنايا تي بي اس يعني يعطينا وضعية الصمام الخانق في التروتيل، يعني كيف راه مفتوح بزاف ولا شوية ولا مفتوح. يعني نضرب بروسنتاج مفتوح 20%، 50%، 90%، حتى 100%. ولما يكون عطلان يبعث أوامر غالطة للكمبيوتر، وبالتالي يعني السيارة ما تحركش معك. يعني في بعض السيارات شيفرولي تنزعو تقدر تمشي به لكن تستهلك بنزين. بعض السيارات ما تقدرش تنزعو السيارة يصرى فيها يعني ارتباك. هنا هذا الكنوك، هذا حساس الكنوك. هذا يركب في جسم المحرك، يعني في البلوك في جسم المحرك. هذا الدور نتاعو انه يصنت، يعني يسمع. يعني لما يسمع، يعني المحرك بطبيعة الحال يا جماعة نعرفوا المحرك عنده يعني صوت عادي، يعني صوت لما يكون عادي عنده صوت باين. لما يكون فيه قرقعة، هذا الكابتور هذا لما يسمع قرقعة يقوم بإيقاف المحرك، لأن القرقعة غير عادية. فربما احتكاك لنقص الزيت ولا حرارة المحرك يصير قرقعة، وهذا يوقف المحرك وما يخليش يبعث رسالة للمحرك، عفوا الكمبيوتر، يقول له هناك مشكل. هنا حساس الغاز. هذا حساس الغاز. هنا حساس هذا يشبه الحساس الغاز تاع الغاز تاع التبريد. هذا حساس الزيت. يعني لما ما يكونش ضغط الزيت مليح في وسط المحرك راح يبعث. يعني هنا شوفوا يعطينا لمبة تاع الزيت،
وميمتو تشعل اللامبه تاع الايرباك، عفوا الايرباك عفوا، لمبه التشيك، تشعل لمبه تاع الزيت، وممكن تشعل مع لمبه التشيك. وهذه لمبه الزيت لما تشعل معاك معناها المحرك مبقاش فيه ضغط الزيت، يعني لازمك تفيريفي تشوف الزيت نتاعك بالك راهو ناقص، بالك المهم صح. هذا حساس الباط فيتاس، باط فيتاس بصح حساس تاع المارش ماش اغيير، يعني هذا يشعل اللايت راير، يعني الاضواء الخلفيه، حتى هو ياثر، يعني حتى هو تابع، يعني لاباط فيتاس راكبه في الموتور حتى هو لما يكون عطلان تشعل معك اللمبه تاع في بعض السيارات، يعني تشعل معك لمبه تشك، او نفسه هو هذا، يعني نفسه صح. هذا الماف، ماف هضرنا عليه. التروتيل، هذا تروتيل نفسه مش عارف علاه ماشي هضرنا عليه. هنا هذا حساس حرارة الهواء الداخلة، نوجدوه في سيارة الشيفرولي في الطيوطا، نلقاوه بين الفلتر والادميسيو، يحسب حرارة الهواء الداخلي ويبعث ميساج للكمبيوتر يقول له كيفاه الهواء، يعني بارد سخون معتدل، وبطبيعة الحال محرر الكمبيوتر يعالجها صح. هنا حساس الغاز، حساس الغاز للفريجيرون، يعني غاز التبريد، حتى هذا لما يكون عطلان راح ممكن يعني تشعل معك لمبة تشيك. المهم تقريبا كاع الحساسات شفناهم، تقريبا كاع الحساسات شفناهم، تقريبا. هنا واش هذه كاش تقريبا جماعة كاع الحساسات شفناهم وما نستهزاوش. هنا يقول لك كيفاه تطفي اللمبه هذه، انا وما نقول لك والو يا خويا، انا اول نصيحه نقول لك روح طفيها عند جماعه التشخيص، جماعه لي ديغنوستيك اللي عندهم لي زاباراي واللي عندهم اجهزه الفحص عن طريق الاوبيديتو. ولا نعطيك طريقه اخرى، نبه معايا مليح. هنا شوف معايا، هنا شوف معايا، هنا لازمك هنا ما تنزعش هنا ما تنزعش، هنا لازم عليك تقوم بنزع اصبر دقيقة نجيبو ستيلو برك باش نزع هذا الكوس، نزع الكوس تاع البليس، يعني الحامي باللغة العربية كما يقولوا بعض البلدان الحامي. تنزع تاع البليس، تنزع الكوس تاع البليس، تنزع، تبع معايا مليح اخويا، تنزع الكوس تاع البليس وهو منزوع، جيب باش طرف تاع خيط ولا يعني خيط كهربائي، وقوم ايصاله ديريكتومون مع الموا، ما تنزعش الموا. هنا معليش، هنا في الصوره السيد راهو حاب ينزع، بصح لا، تبع معايا مليح. انزع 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 البليس، الكوس تاع البليس انزعه، ولما تنزعه قوم بربطه يا مع الساشي، يعني يا مع الساشي، يعني احنا حابين نربطوه مع الموا، ولا تربطوه مع خوه هكذا، ولا تنزعهم في زوج. المهم تحطوا هكذا هنا مع الموا، بصح يكون منزوع هنا، منزوع من مكانه، حذاري. انزع، تنبه معايا يا جماعه، مانيش حابكم تغلطوا من بعد تقولوا راه مغلطني، ولا تنبه معايا مليح يا خويا. انزع يا خويا، انزع البليس من مكانه، انزع البليس من مكانه هكذا كيما راه منزوع هنا، وقوم بربطه بخيط ديريكتومون مع خوه الموا، مع الكوس موا، سوا منزوع ولا مش منزوع الموا،
اربطو مع خوه وروح دير كونتاكت في الفيد، كونتاكت على بالي ما يشعل معك حتى حاجه. كي دير تسميتي لو كونتاكت ولا دير لا كونتاكت ما تشعل حتى حاجه في الطابلو، ولكن انت ديرها هكذا. علاه؟ رانا حابين نقوموا بالرست للميموار باش يفاسي كاع لي ديفو. هذا هو الحل اللي عندي انا. وتبعوا المعلومات كما قلت لكم، حذاري ما تغلطوش، لانه لو كان تقوم بالعمليه هذه واللي كوس راكبين في زوج في الباطري غادي يكلاطي عليك الباطري، غادي تصرى في احتراق، تكلاطي الباطري، ممكن تصرى لك مشكل انت، يعني احتراق في وجهك. ولا حذاري جماعه. المهم تنبهوا مليح، ومرحبا بكم. اي استفسار ولا حاجه مرحبا بكم. المهم دعمونا. الا بغيتوا يجي الحكم جديد شاركوا في القناه، ومرحبا بكم والى اللقاء.